السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات الوايتكس أو القمب، أو الاسم العلمي فيتكس. عائلة الفيتكس هم ليها كذا نبات من نفس العيلة. في الفيتكس اللي هي التريفوليا، اللي هي دي الفيتكس تريفوليا. وفي الفيتكس نوع تاني اسمه الفيتكس الأجنوس أو إجنيسوس أو أجنوس أو كف مريم أو شجرة العف أو فلفل الراهب، اللي هي شجرة كف مريم. هي برضو من نفس العائلة بتاعت الفيتكس. طيب دي الفيتكس الايه؟ التريفوليا. اوكي، يعني دي فيتكس تريفوليا. طب احنا مش هنعمل مقارنة بين الفيتكس التريفوليا وكف مريم او الفيتكس الاجنوس، غير لما ان شاء الله نبقى نجيب كف مريم ونعمل مقارنة. بس هو في تشابه بينها وبين كف مريم في حاجات كتير قوي. النبات فيه نفس المواصفات العلاجيه، وكف مريم بيستخدم في حاجات علاجيه. طبعا انا مش هخش في الموضوع ده لان انا مش دكتور، فمش هقدر اتكلم في موضوع الخصائص العلاجيه للنبات، لكن كف مريم ليه خصائص علاجيه. كانوا بيستخدموه طبعا الرهبان زمان، وكانوا بيستخدموه الستات، البنات يعني، والستات بيستخدموه كتير، فعشان كده هم بيسموه كف مريم وشجرة العفة وفلفل الراهب. الحاجات دي كلها اتقالت عليه يعني، او بقى ليه هذه الاسماء من كتر استخداماته يعني الطبية، ابتدوا يطلقوا عليه كل الاسماء دي. لكن احنا النهارده في صدد ان احنا نتكلم عن نبات الفيتكس الايه، اللي هي التريفوليا، اللي هي دي. فالفيتكس التريفوليا ده نبات، هي شجيرة مش شجرة، شجيرة تنفع، بتوصل طولها ل5 متر، ارتفاعها يعني بيوصل ل5 متر. ممكن تبقى شجرة وحيدة، ممكن تتشكل يعني في مكان لوحدها، شجرة واحدة تتشكل بشكل مدور، بشكل تعملها، ممكن تتعمل كسياج سور حوالين في الحدائق العامة يعني الخارجية، في بيت لو عايز تعمل انت، تعمل سور، تعمل سياج، حاجز، زي ما انتم شايفين ما شاء الله كثيفة. طيب ايه كمان؟ بتوصل زي ما قلنا ارتفاعها ل5 متر، سهلة التشكيل، نبات مستديم الخضرة، ما بيسقطش بعكس كف مريم. كف مريم بتسقط ورقها، اللي هي الفيتكس الاجنوس، وقلنا دي الفيتكس التريفوليا. في السعودية وفي المملكة العربية السعودية بيسموها برضو كف مريم، لأنه في تشابه كبير في الأسماء، هي نفس العيلة لكن بيسموها نفس أو بيطلقوا عليها برضو كف مريم في المملكة العربية السعودية، لكن هي ما اسمهاش إيه كف مريم، هي اسمها الاسم العلمي بتاعها فيتكس تريفوليا. طيب ايه التشابه كمان بينها وبين كف مريم؟ ان دي بيطلع لها برضو زهرية نفس اللون الموف، بس مع ان الفيتكس دي زهرتها اصغر شوية من كف مريم. كف مريم بتبقى كبيرة وكثيفة على اطراف الاوراق زي كده. طيب كمان ايه تاني؟ بالنسبة ايه الفرق بينها وبين كف مريم؟ ان النبات ده زي ما قلنا ورقه اصغر شويه من كف مريم، وبعدين بقى في كل ورقه بيبقى 3 ورقات زي ما انتم شايفين زي كده. كف مريم بتبقى فيها اكتر فيها بتاجي 5 ورقات، وبتبقى طالعه بالطريقه دي كده، تمام. عشان كده هم سموها كف مريم، يعني هي بتبقى طالعه بنفس الشكل كده، وبعدين في القلب بتاعها بيبقى طالع الزهر زي ما انتم عارفين، الزهر الموف. وبعد ما بتخلص الزهر بتاعها بياخدوا منها البذره، وبتتزرع بالبذرة أو بتتزرع بالعقل. زي ما انتم شايفين أنا نقلتكم كمان على جزء تاني أنا زرعه في مكان تاني، عامل بيه سور زي ما انتم شايفين أهو. هبتدي أعمل بيه سياج حوالين النباتات
او حوالين الاحواض زي ما انتم شايفين، بيبقى شكله بالمنظر ده كده. هوريكم كمان الزهرية بتاعته اهي، فيها شبه كبير قوي من هي طبعا لسه دي صغيرة، بيبقى لونها موف برضو لما بتكبر، شبه لون زهرة كف مريم او الفيتكس اجنوس. طيب ايه تاني من مواصفات النبات دوت؟ النبات ده زي ما قلنا بيتحمل درجة حرارة عالية، ممكن توصل ل 45. بيحب الرطوبة العالية جدا، بيتحمل الملوحة، يعني عشان كده بيستخدم هنا في المملكة العربية السعودية بكثافة، لأن هو متحمل للأجواء المملكة بطريقة كبيرة. الحرارة العالية، ملوحة التربة زي ما قلنا بتحمل لحد 3000 في المليون درجة ملوحة، ممكن لحد 4000 كمان على المليون يعني. نبات جميل بيتحمل الحرارة العالية زي ما قلنا قبل كده. ممكن بعد كده كمان تعقيله سهل جدا أو إكساره سهل جدا بالعقلة. أنا ما جربتش بالبذرة، في ناس بتعمل له تعقيل بالبذرة، بس أنا ما جربتش بالبذرة، أنا بس جربته بالعقلة، وممتاز وسريع ومن السهل جدا إكساره يعني. طيب ايه كمان عن الفيتكس؟ قلنا الملوحة، قلنا الري، قلنا طبعا هو نبات خارجي مش داخلي عشان بس الناس تبقى فاهمة. هو ما ينفعش في الظل، هو كل شغله في الشمس. زي ما قلنا بيتحمل درجة الحرارة والملوحة، يعني مناسب جدا جدا بقى للمملكة العربية السعودية، مناسب جدا جدا للعراق، مناسب جدا للأماكن بلاد الحر اللي بيبقى فيها درجة الحرارة مرتفعة جدا. تمام. فدايما عشان كده كنت حبيت اوضح ان الناس بتخلط دايما بينه وبين كف مريم او الفيتكس اجنوس. في فرق قلنا قبل كده ان ده التريفوليا والتاني الاجنوس. تمام. حتى لما بروح هنا المشات اللي بسأل يا جماعه عايز الفيتكس، بيقولوا عليه كف مريم. في نبات ثالث بقى برضه بيقولوا عليه كف مريم. زمان كنت بشتغل في شرم الشيخ، كانوا بيقولوا عليه كف مريم، بس هو مش هو يعني ما فيهوش شبه خالص بين كف مريم اللي هي الفيتكس خالص، مش من عائله الفيتكس اصلا. هو نبات كانوا حتى بياخدوه كتير قوي الاجانب بيستخدموه يعني. بيبقى شبه الكف، شبه الهند كده، ناشفه محطبه كده، يعني شجره ناشفه اصلا دراي. تمام. كان لونها بيبقى شجره، يعني لونها لون الشجر الناشف. كانت هي اسمها الانستيتكا او القبيض او القميش او القبيره، حاجه كده يعني، كانوا بيسموه حاجه كده زي قبيره قميش، حاجه اللي هو شبه يعني كانك كابش كبشه كده، يعني زي كبشه الايد كده، عامل كده ومقفول بالطريقه دي كده وناشف، يعني هو كده عامل كده وناشف. وكان لما تحطه في الميه يروح فاتح، اول ما تحطها في الميه يعني تبقى قافله كده، تحطها في الميه تروح فاتحه بالطريقه دي كده. ده القبيض، ده كانوا بيسموه قبيض، بس برضه هناك في شرم الشيخ كانوا بيقولوا عليه كف مريم، بس هو مش كف مريم، هو نبات تاني خالص غير ده بالمره، يعني غير كف مريم نهائي يعني. بس تقريبا برضه هو ليه خصائص علاجيه متشابهه مع كف مريم، الله اعلم. عشان كده بقول انا مش دكتور، مش هقدر افتيكوا في موضوع الخصائص العلاجيه بتاعته. تمام. طيب هنعمل له اكسار ازاي؟ طبعا انا قصيت عيدان زي ما انتم شايفين كده اهي، خدت العيدان الخشبيه اللي زي دي زي ما انتم شايفين، خشبيه بقى فيها خشب، ما تبقاش عيدان طرفيه، يعني ما ينفعش اخد، يعني ما ينفعش اخد الطرف ده كده وازرعه، ده مش هينفع. تمام. الا تحت ظروف معينه ممكن ده يشتغل، لكن ده الخشب ده هو اللي بينفع في الزراعه بطريقه كويسه. تمام. طيب انا خدت دولك وهنروح بقى نزرعهم واوريكم الطريقه ازاي، واوريكم اللي انا كنت زارعهم قبل كده طالعين ازاي. يلا بينا. وده احنا جينا للترابيزه وقصينا زي ما قلنا العيدان الخشبيه بالطريقه دي. طيب هنشتغل ازاي بقى؟ هتقص، طبعا انت هتكون مجهز المقص بتاعك، دايما المقص يا جماعه يبقى نضيف ومتعقم. وبننضف ايه الاجزاء اللي زي كده اهو. تمام.
زي كده. اوكي طيب، دايما نلاحظ ناخد بالنا يا جماعه ما نعكسش العقل، يعني هنقص ما نعكسش العقل. هنيجي هنا ونشيل طبعا الجزء اللي احنا كنا قاصينه قبل كده، وبعد كده بناخد ايه، عقدتين او 3 مش مشكله زي ما تحب، بس في الغالب انا بحب اخد عقدتين، ادي عقده وادي عقده، وباجي من فوق العقده الثالثه وبقص اهو، وبقص. وكون طبعا انا مجهز البتموس بتاعي زي ما انتم شايفين في اثاري 10 صغيره، ما بكونش معبي البتموس على الاخر، يبقى تحت الخط اللي انتم شايفينه جوه ده اهو، يبقى اكون معبي البتموس زي كده زي ما انتم شايفين، وباتجاه المظبوط للعقله، وبنزل بيها كده. تشيل الورقه دي عشان ما تعفنش اهي، وبنزل لازم العين دي تنزل تحت في الطينه او في البتموس، تمام اهي. اوكي، ممكن تقص هنا بميل شويه عشان الميه ما تقعدش هنا تبوظ لك العقل، تمام. وادي واحده كمان اهو، اتجاه العقله بيبقى الورقه زي كده، بيبقى لفوق، او اتجاه العقله فوق مش لتحت، تمام زي كده. وبتنزل بالعقده دي في البتموس، وبتحطها في مكان يكون دافي، ومعاك مثلا يعني دي انا زارع هنا اهو زي ما انتم شايفين، هوريها لكم دلوقتي برضو، هقرب لكم الكاميرا. انا زارع دول ما كملوش مثلا، ما كملوش 10 ايام لسه، زي ما انتم شايفين ما شاء الله. طيب زي ما قلت لكم نبات سهل في التعقيل، يا اما زي ما قلنا بالعقله الخشبيه زي كده، او بالبذره، بس انا ما جربتش البذره، ان شاء الله لما تطلع بذره كويسه هبقى اوريها لكم. نبات سهل سريع او متوسط، مش هنقول سريع قوي في النمو، متوسط النمو، بس جميل في السياج، متحمل خضرته زي ما قلنا طول السنه، بيظهر من شهر ابريل، يعني من شهر ابريل، من شهر ابريل لحد اخر سبتمبر، اخر شهر 9 كمان بيبقى موجود الزهر فيه موجود فيه، وممكن يقعد شويه كمان، ممكن يقعد 10 كمان و11 ما فيش مشكله. بس ده الاختلاف كمان بينه وبين كف مريم، ان كف مريم برضو بتسقط ورقها، لكن دي ما بتسقطش ورقها، او قليل اول ما بتسقط ورق يعني. كف مريم بتسقط ورق كتير، خضرة برضو كل حاجه، بس بتسقط ورق، تمام. عايز اوريكم كمان من قريب البذره، العقله اللي انا عملتها قبل كده في الصواني، شايفين ما شاء الله. طبعا ما ننخدعش بالشغل الجديد ده، ان احنا نطلع ونقول هنزرع في الارض على طول في الفتره دي، ما ينفعش. لازم العود يبقى على الاقل يكون كبر كده مثلا 15 سم 20 سم لما تبتدي تنقله في الارض. ومش دلوقتي تحطوا له تسميد يا جماعه، التسميد ما تسمدش على الوضع ده ابدا، استحاله تسمد على الوضع ده نهائي. التسميد على الوضع ده انت كده بتموت النبات، تستنى اما الجذور تتثبت وتكبر وتبقى كويسه عشان تستحمل التسميد، او عشان النبات يستفاد من التسميد. لكن حاليا دلوقتي ده يعني هتلاقي الجذور بسيطه جدا جدا، وممكن ما تكونش موجوده اصلا، لان ممكن تكون دي العصاره اللي موجوده في اللحاء نفسه هي اللي مطلعه الخضار ده، عشان تبقى عارفين. بس يعني مش شرط يكون هي خلاص جدرت، هي غدرت عندنا الحمد لله، بس عندك انت ممكن تكون لسه اصلا العصاره دي هي اللي مطلعه الخرج الجديد ده، فما تتخدعش فيها، اصبر عليها براحتها لما تكبر، وبقى كده بقى سمت براحتك زي ما انت عايز. زي ما انتم شايفين انتاجها ما شاء الله يعتبر 100%، ما فيش ولا واحده مغيبه، يمكن واحده او 2 بالكتير اللي مغيبين، هي حتى دي بس اللي مغيبه، لكن كلهم ما شاء الله مطلعين عيون جديده، وفي واحده كمان اهو، يعني 2% ممكن تلاقي التانية ما فيهاش ولا واحده، التانية ما شاء الله فيها واحده برضو، فيها 2 برضو تقريبا، هو 2% ما بيطلعش، لكن كنسبه انبات ممتازه، تمام. ليه انا بزرع في الاثار الصغيره دي؟ الاثار الصغيره دي ليها مميزات كتيره جدا، نبقى نعمل لكم عليها حلقات ازاي الفرق بين ان انت تزرع بالاثار الصغيره بالذات العقله عن الاثار الكبيره. في فرق طبعا يا جماعه، في فرق كبير في ان انت تزرع في مش سهل يعني، مش هم مش عاملين كده وخلاص، لا ليها اسباب وليها تقنيات وليها فنيات ان انت تزرع في الاثار الصغيره دي، ليها معلومات كتيره يعني. ان شاء الله بقول لكم عليها عشان ما اطولش عليكم في الفيديو، اقول لكم عليها في فيديو تاني. يا رب تكونوا استفدتوا من
من الفيديو بتاع النهارده، واللي ما اشتركش يشترك، واللي اشترك يقول لاصحابه عشان يستفيدوا. في القناه ان شاء الله نقدم لكم معلومات كويسه باذن الله في كل مره. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.